السلام عليكم، ازيكم يا رب تكونوا بخير. عندك بواقي بسبوسه وخايفه تنشف منك ومش عارفه تعملي بيها ايه. تعالي نعمل بيها احلى صينيه كنافه. بسم الله والصلاه والسلام. نبدا. ده بواقي البسبوسه اللي متبقيه عندي، بواقي البسبوسه اللي متبقيه عندي. طبعا بصراحه ما حدش شكلها. جت حلوات على حلوات فايه طبعا. خدوا الجديد الاصناف الجديده وسابوا البسبوسه. فانا قلت اعمل بيها صينيه كنافه. جبت معايا هنا نص كيلو كنافه مفرزاه. انا النهارده هعمل بنص كيلو مش بربع كيلو. وهفركها كده براحة يدي كده اهو، زي ما انتوا شايفين كده تمام. هنزل كده باكتر من نص كوبايه سمنه، لان انا طبعا النهارده عامله نص كيلو مش ربع كيلو. وهغلف بيها الكنافه تغليفه حلوه. هنجيب بقى للحشوه التانية. عندي كوبايتين حليب لبن، عندي معلقتين كاستر وفانيليا سايله. عايز تستبدلي الكاستر بنشا مش مشكله، بس النهارده فضلت ان انا اعمله بالكاستر. وهقلبهم كده بدون سكر ولا حاجه خالص، عشان طبعا انا هسقي الكنافه بالشربات. وكده حطيتهم على النار تمسكوا معايا وبقوا كده فله. هجيب الصينيه مدهونه سمنه حلو كده، وهحط طبقه الكنافه اول طبقه. كده هضغط بيهم براحه يدي كده، او ممكن بطبق مسطح. طبعا بس لازم تضغط عليهم يعني جامد بكل قوتك، اهو زي ما انتم شايفين كده. هنزل بالكاسترد. هسويه كده بالمعلقه كده، بس ابعد عن الجوانب عشان ما تحرقش معايا. كده تمام. هنزل بالطبقه التانية الكنافه كده اهو. وهضغط برضو نفس الحكايه. كده تمام. هنزل كده بالبسبوسه. طبعا انا البسبوسه كده يعني هرستها كده بايدي كده، او زي ما انتم شايفين كده. وهنزل بالبسبوسه كده اوزعها على الصينيه. كده تمام. وهضغط عليها كده شويه. وهنزل بقى الطبقه الاخيره اللي هي الكنافه. كده تمام. اضغط جامد زي ما قلت لك، ممكن بايدك ممكن بطبق مسطح او صينيه صغيره. كده هرش كده كم معلقه سمنه كده على وش الصينيه. طبعا مولعه الفرن من قبلها كده. وهطلع بيهم كده على فرن كده على درجة حرارة 180 كده. وطلعت فلة تمام تمام. وسقيتها بالشربات. طبعا عندي الشربات في التلاجة زي ما قلت لكم. انا بعملها كمية كده واخليها في التلاجة. وقلبت الصينية من الناحية التانية كده. وطلعت شايفين حلاوة الكنافة وجمالها، جميلة جدا، رائعة رائعة رائعة. طبعا سيبيها تبرد كده وتقطعيها. طلعت تمام التمام. طبعا الطعم حكاية. طلعت فل الفل. طبعا لما قلبنا الصينية الكاستر بقي من فوق والبسبوسة من تحت، العكس يعني. ده اهو. وبالتأكيد اشوفكم الاخر ان شاء الله. واستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.